وصفة تاع اليوم cake à l'orange اللي راح يجي خفيف بنين، والحاجة اللي راح تزيد له بنه لهذا الكيك تاعنا انه راح يجي مشرب le sirop تاع l'orange، ما راحش يجي ناشف، راح يجي هايل، وفي même pas ساعة راح تكملوا التحضير تاعو. يلا معايا دوكا نشوفوا كيفية التحضير. دوكا راح نحضروا le sirop. نحتاجو في كاسرونه نديرو نص كاس تاع jus d'orange مع 3 مغارف jus d'orange concentré، ولا تقدروا ديروا غير كاس jus d'orange مع 2 مغارف كبار تاع السكر، ونخلو le sirop يغلي حتى يتقال. وكما راكم تشوفوا بديت نحضر l'appareil تاع الكيك تاعنا. درت 3 بيضات مع نص كاس تاع السكر ونخلطوهم بال batteur حتى يبيض مليح. ودوكا نبدا نزيد في نص كاس تاع الزيت غير بالعقل. واسهل وصفه كيما هذه ما كاش، مادام الموسم تاع تشينا راهي وقتها نستعملوها شوية في les gâteaux. شوفوا بعد ما كملت حطيت هذاك الزيت راح نزيدو la crème fraîche شوية برك. La crème fraîche راح تخلي الكيك تاعنا يكون حاكم روحو وتاني يجي بزاف خفيف. وتقدروا اذا ما عندكمش la crème fraîche تقدروا ديروا شوية تاع الحليب. نديرو دوكا بعد ما كملت درت la crème fraîche راح نزيدو نص كاس تاع jus d'orange، ونديرو شوية برك تاع la vanille ونكثرو من les zestes d'orange هكا باش تكون النكهة تاع الكيك تاعنا باينة، تكون النكهة تاع البرتقال باينة. بعد ما حطيت les zestes et la vanille راني ندير la farine و la levure chimique 10 غرام sachet برك تاع la levure chimique. نزيدو la farine حتى تحصلوا على خليط الكيك، ولا تقدروا ديروا هذيك الطريقة تشكلوا رقم 8. اذا لقيتوا بلي تشكل معكم معناتها la pâte راهي exacte. شوفوا بعد ما كملت مع la pâte تاع الكيك راح نديرها في ال moule تاعي وندخلها ال four اللي يكون شعلته مسبقا على درجه 180، نخلوه حتى يتحمر. شوفوا بعد ما طاب لي خليته حوالي 40 دقيقة، لقيته طاب مليح. كي تدخلوا الموس تاعكم في الوسط راح تلقاوه ناشف معناتها راهو طايب. شوفوا كيفاش جا بزاف شباب، جا bien doré. وبالنسبة le sirop لازم تخلوه يبرد مليح، وكي تبداو تشربوا الكيك تاعكم الكيك لازم تخلوه يبرد شوية برك après تشربوه هكا باش تيفيتيو يتعجن لكم الكيك. شربوه غير شوية انتو، ولا تقدروا تشربوه بزاف، كل واحد كيفاش يحبوه، كاين اللي يحبوه مسقي بزاف كاين لا. انا شربته غير شوية، شربته غير شوية ومن بعد زينته بشوية تاع sucre glace، جا بزاف خفيف. سيو هاد la recette على بالي بلي راح تعجبكم. تقدروا تاني انا بعد ما قطعته قدمته في les assiettes، après زدت له شوية le sirop هكا من الفوق، جا تاني بزاف هايل. وهذه الوصفة خفيفة ظريفة، ان شاء الله تكون عجبتكم، وما تنساوش ديروا لي j'aime، ابونيو، بارطاجيو، كومونتيو فضلا وليس امرا، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه جديدة.